16 مليون مسيحي عايشين عندنا بالشرق الأوسط، هم الأنظف، هم الأرتب، هم أفضل حضارات الشرق الأوسط، مجتمعاتهم نظيفة، ما ضاع حق طفل ولا امرأة ولا ختيار عندهم. كل الناس اللي تعاملت معهم تشهد بنزاهتهم. أكبر تجار الشرق الأوسط من عنديهم، وأفضل ناس متعلمين من عنديهم، وماسكين أرقى المناصب. ما راح عندهم واحد إلا أنصف. طيب ليش ما نسلمهم الشرق الأوسط؟ إذا الشرق الأوسط هي مهد المسيحية. جماعة ليهم بالوطن العربي أكثر من العرب. أنا كمسلم بدي أقولكم، عشان عندنا الظلم زاد، ودي أقولها بعلى الصوت، سلموها يا عرب، سلموها للمسيحية، سلموها للكلدان، سلموها للسريان، سلموها للآشورية، سلموها للأرمن، سلموها يا عرب للمجتمع المسيحي. وأنا بعمل لله. والسلام عليكم.